مرحبا بكم. مقال اليوم سيتحدث عن مقارنة بين الولايات المتحدة ودول في العالم. سنأخذ بعض الولايات ونقارنها اقتصاديا بدول بأكملها. عنوان المقال How US states are richer than some foreign nations. كيف أن ولايات أمريكية أغنى من بعض الأمم أو الدول الأجنبية. Foreign nations. The United States is an economic powerhouse. Economic powerhouse قوة اقتصادية. Powerhouse عبارة تستخدم أو كلمة تستخدم لوصف شخص أو شركة أو أي كيان قوي في مجاله. A person or thing of great energy, strength or power. As the largest economy in the world, the US produced $20.5 trillion worth of goods and services, known as its gross domestic product, GDP, in 2018. That's impressive when you consider that the total GDP for the entire world was about $80 trillion in 2017. كأكبر اقتصاد في العالم, as the largest economy in the world. الولايات المتحدة أنتجت ما يساوي 20.5 تريليون دولار من السلع والخدمات. goods and services سلع وخدمات, وهو ما يعرف بالناتج المحلي الإجمالي Gross Domestic Product GDP in 2018. ذلك أمر مثير للإعجاب إذا فكرت في كيف أن الناتج المحلي الإجمالي العام للعالم كله هو 80 تريليون دولار. The total GDP يعني معظم GDP العالمي للعالم كله entire world هو 80 تريليون دولار. فكما تلاحظ الولايات المتحدة تمثل 25% من اقتصاد العالم, فهي 20.5 trillion worth of goods and services. In fact, every US state has a GDP that makes it as powerful economically as a foreign nation. في الحقيقة فكل ولاية أمريكية لديها GDP الذي يجعلها قوية اقتصاديا economically كأمة أجنبية, كدولة أجنبية. يعني كل ولاية أمريكية هناك دولة أخرى تساويها أو تتطابق معها في الاقتصاد. Powerful قوي powerful. Foreign nation بلد أو أمة أجنبية. California is the state with the highest GDP in the country. كاليفورنيا هي الولاية التي لديها أكبر أو أعلى GDP في البلد. GDP ناتج محلي الإجمالي. highest الأعلى. Its $2.97 trillion economy is on par with Britain. فاقتصادها الذي يبلغ 2.97 تريليون دولار يقف على قدم المساواة مع بريطانيا. on par يعني يتساوى مع on par, يقف على قدم المساواة. which has a GDP of $2.81 trillion, والتي لديها GDP يصل إلى 2.18 تريليون دولار. which has التي لديها يعني Britain which has بريطانيا التي لديها GDP of $2.80 trillion. The UK needed 14.5 million workers, 75% more
than California used to produce the same economic output. المملكة المتحدة احتاجت 14.5 مليون عامل workers عمال، وهو عدد أكبر ب75% مما استخدمته كاليفورنيا لإنتاج نفس الناتج الاقتصادي. 75% more، يعني أكبر ب75% أو بزيادة 75% than من كاليفورنيا أو من ما استخدمته كاليفورنيا than California used، أكبر ب75% مما استخدمته كاليفورنيا to produce the same economic output، لإنتاج نفس الناتج الاقتصادي. output، يعني output هو ما ينتج. On its own, California is the fifth largest economy in the world. لوحدها فكاليفورنيا هي خامس أكبر اقتصاد في العالم. On its own، on its own لوحدها. fifth largest، خامس أكبر، fifth largest. The GDP of Texas, 1.78 trillion, is equivalent to the economy of Canada, 1.73 trillion, while New York's GDP, 1.70 trillion, matches up to South Korea, 1.66 trillion. GDP of Texas is equivalent، يعني يعادل اقتصاد كندا، equivalent to the economy of Canada. في حين نيويورك's GDP الخاص بنيويورك والذي هو 1.70 تريليون يتطابق مع كوريا الشمالية. matches up to South Korea. Even the smaller US states can hold their own. حتى الولايات الأمريكية الصغيرة يمكنها أن تحتفظ بموقع قوة أو أن يكون لديها موقع قوي في المجال الاقتصادي. to hold your own يعني أن تحتفظ موقع قوة. to retain a position of strength. Wyoming, the smallest US state population-wise. Wyoming التي هي أصغر ولاية أمريكية في الساكنة أو من ناحية السكان. population-wise تعني من ناحية السكان. فهذه الكلمة التي استخدمناها هنا بعد الشرطة wise نضيفها للكثير من الكلمات الإنجليزية لنقول من ناحية كذا. مثلا economy wise من ناحية الاقتصاد، philosophy wise من ناحية الفلسفة، وهكذا. فأصغر ولاية أمريكية من ناحية السكان with fewer than 600,000 residents has a GDP of 41 billion، والتي لديها 600,000 ساكنة residents الساكنة fewer than أقل من which is about the same as Jordan's economy of 9 million people. يعني لديها اقتصاد يتساوى مع اقتصاد الأردن والذي هو بلد فيه 9 مليون من السكان. لاحظ هنا أقل من 600,000 وفي الأردن 9 مليون من السكان. إذن فهي ولاية غنية جدا. Jordan الأردن. Mark G. Perry, an economics and finance professor at the University of Michigan and a scholar at the American Enterprise Institute, used data from the US Department of Commerce and the International Monetary Fund for his analysis comparing the GDPs of US states to entire countries. مارك جي بيري والذي هو
أستاذ الاقتصاد والمالية Economics and Finance في جامعة ميشيغان at the University of Michigan. وكذلك هو باحث and a scholar باحث في American Enterprise at the American Enterprise Institute في معهد American Enterprise. استخدم data أو data، فهذه الكلمة تنطق ب data وكذلك data، لكن النطق الشائع هو data. استخدم data معطيات من وزارة التجارة الأمريكية from the US Department of Commerce وزارة التجارة، وكذلك من صندوق النقد الدولي International Monetary Fund. استخدم معطيات من Department of Commerce and International Monetary Fund لتحليله for his analysis، لتحليله الذي يقوم بمقارنة GDP الولايات المتحدة مع العالم كله أو بلدان العالم أو بلدان بأكملها entire countries بلدان بأكملها. comparing GDPs of US states مقارنا الناتج المحلي الإجمالي للولايات المتحدة مع دول بأكملها. He says those numbers are a testament to the world-class productivity of American workforce. هو يقول بأن هذه الأرقام هي شهادة على الإنتاجية العالمية للقوى العاملة الأمريكية. workforce قوى عاملة. productivity إنتاجية. world class عالمي على مستوى العالم. إذن world class productivity إنتاجية عالمية للقوى العاملة الأمريكية. وهي كذلك حسب قوله وهي كذلك a reminder تذكير a reminder of how much wealth, output and prosperity is being created every day in the largest economic engine there has ever been in human history. وهي كذلك حسب قوله تذكير بكم الثروة والإنتاج والازدهار الذي يخلق وينشأ كل يوم في أكبر محرك اقتصادي في تاريخ البشر أو في التاريخ البشري. prosperity ازدهار. prosperity output ناتج. wealth ثروة. largest economic engine أكبر محرك اقتصادي. هنا is being created every day يعني تخلق أو تنشأ كل يوم. is being created every day. أما هذه العبارة there has ever been in human history الذي كان في التاريخ البشري على الإطلاق، يمكن أن نترجم هذه ب has ever been على الإطلاق، يعني لم يسبق أن كان مثل هذا الاقتصاد القوي في تاريخ البشرية على الإطلاق. سننظر الآن إلى خريطة تقوم بمقارنة ولايات أمريكية مع دول في العالم. فكما تلاحظ هنا هذه الولاية لديها اقتصاد يتطابق مع اقتصاد لبنان، هنا غانا، إسرائيل، يعني هناك دول متعددة، السويد، السعودية. شكرا على المشاهدة وإلى اللقاء. كدت أنسى قبل أن ننتهي من هذا الدرس سأعطيكم 3 كلمات كالعادة لتترجموها وتكتبوا معانيها في التعليقات دون أن تطلعوا عليها على الانترنت أو تقوموا بترجمتها على جوجل. equivalent residence
residence. GDP، الكلمة المتكررة بشكل كبير في هذا المقال. GDP، حاولوا أن تكتبوها بالكتابة الكاملة مع الترجمة العربية. شكرا وإلى اللقاء.